باسمي وباسم كافة المكتب التنفيذي لجمعية الأمل لذوي الاحتياجات الخاصة، وأيضا باسم المؤطرات، وباسم جميع المتعاطفين مع هذه الجمعية ديال الأمل لذوي الاحتياجات الخاصة، كنشكروا الممثل الكبير الفنان الكبير السي عبد القادر المطاع، وكنشكروا جزيل الشكر على المجيء ديالو لمدينة سيدي يحيى الغرب وزيارة الناشئة ديال ذوي الاحتياجات الخاصة اللي فعلا محتاجه منا الكثير الكثير. وان شاء الله احنا بصدد اعداد واحد المركب متعدد الاختصاصات لهذه الشريحة من المجتمع، اللي هو يكون مركب رياضي تربوي اجتماعي، وغيشمل جميع ذوي الاحتياجات الخاصة، المعاقين ذهنيا وايضا المعاقين جسديا، والمدينة سيدي يحيى الغرب. واللي كنتمنى ان الجهات المسؤولة تضافر الجهود ديالها من اجل انشاء هذه المعلمة اللي محتاجه لها الساكنة ديال مدينة سيدي يحيى الغرب، وبالخصوص محتاجه لها الوليدات ديال ذوي الاحتياجات الخاصة. وفي الاخير كنشكروا جزيل الشكر السي عبد القادر مطاع، وشكرا جزيلا.